درسنا اليوم أيضا نوافذ خاصة بالإكسل لأنها مفيدة جدا في تحكمات نوافذنا التي يتم تصميمها. لنأخذ مع بعض هذا المثال الذي له 12 نافذة. عندما نضغط على هذا الزر تتبرمج لنا النوافذ وتظهر لنا على حسب البرمجة الموجودة في الزر. لنأخذ ما هو تم تسجيله. التسجيل أننا ما موجود في جي 99 تحدد هذه الخلية، ثم الآي تأخذ محتويات هذه الخلية، وتبدأ الحلقة الفور بالانتقال من 1 إلى 12 ونستدرج سطر سطر إلى أن نصل إلى سطر 12. أما السطر الأول يأخذ ما هو موجود في الآي. هذه البرمجة هي التي تعرض النافذة الأولى والثانية والثالثة والنكست الآخر. عندما سوف نستخدم برمجياتنا بيكتفي أن نأخذ هذه البرمجة لأننا نريد أن نعرض نافذة واحدة فقط. لنعطي مثالا، نرى هذه النافذة خاصة بخصائص ملف الإكسل، الحجم وتاريخ الإنشاء وما شابه. النافذة التالية وهي خاصة بالملف والأوراق الموجودة في هذا الملف. النافذة التالية وهي عبارة عن عرض العمود الموجود فيه المحدد، وهنا عبارة عن التعبئة، البيانات التي نستفيد بها بالتعبئة. هنا الدالات وهي من النوافذ المهمة. أما هنا النافذة أيضا مهمة، هي عبارة عن استدراج بيانات موجودة من ملف تكست، ملف نصي خارجي، احتمال بيانات دخول وخروج الموظفين ونريد أن نعالجها في ملف الإكسل. أما هنا هي عبارة عن خصائص خاصة بنافذة الويندوز وإعطائها كلمة السر للحماية، وهي رسالة. هنا رسالة تعطي أن هذا الملف يحتوي على عدة أمور، هل تريد أو لا تريد. النافذة التالية هي تغيير اسم ورقة العمل. النافذة التالية تعرض أسماء أوراق العمل المخفية. النافذة القبل الأخيرة التي تعرض الخطوط. والنافذة الأخيرة وهي تحكمات ورقة الويب الخاصة عندما سوف نصنع ورقة الملف الإكسل ونضعها في صفحة الإنترنت. انتهت معنا البرمجة. لنستعرض مع بعض هذه الورقة التي تحتوي على الأرقام وعلى الرموز. يوجد لدينا رقم، إما أن نستعيد هذا الرقم أو الكلمة البرمجية لكي تظهر لنا هذه النوافذ. تم وضعها في جدول لسهولة الأرشفة. أما الورقة الثانية أيضا تحتوي على أرقام ونص برمجي يساعدنا في استدراج جميع النوافذ التي يتم شرحها في الدروس السابقة. بقي لدينا درسان وننتهي من شرح النوافذ الخاصة بالإكسل. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة من نوافذ الإكسل.